الو يا هديل. اوه هدي المانع. الو يا هدي المانع، اقسم بالله العظيم الشيء اللي تسويه خطأ. يا هدي المانع اتق الله في روحك، اتق الله في اهلك. يا هديل انت لازم تكوني قدوة لاي طفلة يمنية. الشيء اللي تسويه انت خطأ. انت لازم تكوني قدوة لكل طفلة يمنية. انت لازم تكوني قدوة لطفلك الصغير. اتق الله في روحك، اتق الله في اهلك. اقسم بالله العظيم ان الشيء اللي تسويه خطأ، ان نزع الحجاب خطأ. انت كنتي مسترة في اليمن. انت لما قلتي كل مكان في عاداته وتقاليده. الشعب المصري وحبي كبير للشعب المصري، اكثر محتشمات داخل مصر، اكثر محجبات داخل مصر. يا هدي المانع انت يمنية، صحصحي. اقسم بالله العظيم الشيء اللي تسويه خطأ. الشعب اليمني ينتقدك لانك فضحتي بهم، فضحتي بالشعب اليمني كله. اتق الله، اعرف ان في الله، اعرف ان في رسول. اتق الله، انت عاداتنا وتقاليدنا ما تقول هذا الشيء. يا هدي المانع اتق الله في روحك. اعرف ان في قيامة، اعرف ان في قيامة وفي آخرة وفي حساب. اعرفي اذا دخلت القبر انك بتتعذبي بحقك الاسلوب هذا. انت كنت محجبة، ايش اللي وصلك لهذا الشيء؟ اذا كانت شهرة يلعن ابوها شهرة، اذا كانت فلوس يلعن امها فلوس. والله العظيم انك بتتعذبي على كل شيء تسويه في حياتك. والله ما شفت فيديوهاتك ولا ركزت على فيديوهاتك ولا أنا أتابعك أساسا. رسلوا لي بعض المتابعين مقاطع من حقك، وبعدين تطلعي في كل فيديو شوفوا جمالي وشوفوا شعري وكيف الميك اب. من قال لك إنك جميلة؟ اللي يتغزل فيكي بالتعاليق وجالس يطنبل لك والله العظيم إنه كذاب. إن هذا الشخص يتمتع فقط، وأنت ما شاء الله ما تقصري مع الشباب. والله العظيم البنت المحتشمة والبنت اللي لابسة الحجاب هذه البنت الجميلة، هذه البنت اللي تستاهل الاحترام والتقدير. أما مثلك ومن أمثالك خسارة والله.